ثم يعني متسقة الشعر هذا. زيد. برا. فيها homme و femme. فيها deux modèles، هنا كاين homme برك، هذه شامبوان وفيها après-shampoing تاعها، après-shampoing دير 220. هذه دير 180. ايه. كاينه في la gamme Dercos، فيها شامبوان هكا Dercos ultra apaisant، revitalisant، كاين minéral doux. كاين ثاني هادي سي ستيفان تاهي مليح تاع الالمان. هذا شامبوان ولا؟ شامبوان. تغسل به. تساقط الشعر. كاين Nutricap هادي surtout للشعر الجاف. وكاين شامبو ضد تساقط الشعر، الشعر الدهني هذا. كاين الرشاشة minoxidil 5، وكاينة 2 5 للرجال و 2 للنساء 2%. وكاين كراك مكمل غذائي، كاينة نوفوفان، كاينة سيستيفان، Nutricap، وكاينة في الجيفامين. نوفوفان ultra nutritif.